يا رب يحفظكم ويحفظنا ويشفي كل مريض، قولوا آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعراض الحمل بعد الدورة بيومين هو ده موضوع بروفة النهاردة، واللي هنوضح فيه النقاط التالية. أعراض الحمل بعد انقضاء الدورة بيومين، وأعراض الحمل قبل موعد الدورة ب3 أيام، وأعراض الحمل قبل الدورة ب10 أيام، وأعراض الحمل في الأسبوع الأول والثاني. وعلشان نتعرف على النقاط دي بشكل أوضح، يلا بينا نروح لتفاصيل بروفة النهاردة. أعراض الحمل بعد انقطاع الدورة بيومين. إن أفضل طريقة للتأكد من الحمل هي القيام بإجراء اختبار الحمل بعد مرور موعد الدورة الشهرية، ولكن عادة لن تبدأ الاختبارات المنزلية في تسجيل الحمل حتى الأسبوع الرابع على الأقل، أو بعد أن تفوت المرأة الدورة الشهرية الأولى. تساعد اختبارات الحمل على تحديد ما إذا كانت المرأة حاملا عن طريق قياس وجود هرمونات معينة. مستويات هذه الهرمونات تستغرق بعض الوقت لتحدث زيادة كافية لتظهر في الاختبار. لذلك فإن أعراض الحمل بعد انقضاء الدورة بيومين قد لا تكون واضحة، ومن الأفضل الانتظار لبضعة أيام بعد انقضاء الدورة، أو حتى تجري المرأة اختبار إيجابي في المنزل قبل زيارة الطبيب لتأكيد النتائج. أعراض الحمل قبل موعد الدورة ب3 أيام. عند السؤال عن أعراض الحمل قبل موعد الدورة ب3 أيام تقريبا، أو بعد حدوث الحمل بأسبوع أو أسبوعين، فإنه يمكن أن تكون تغيرات الحلمة أحد هذه الأعراض، على الرغم من أن تغيرات الثدي قد تكون شائعة ضمن أعراض الدورة الشهرية، ولكن تغير لون الهالة المحيط بالحلمة لتصبح داكنة نادرا ما يكون مرتبطا بالدورة الشهرية، لذلك فهو يكون أقرب لأعراض الحمل منها لأعراض الدورة الشهرية. بالنسبة لأعراض الحمل قبل الدورة ب4 أيام، إن علامات الحمل قبل موعد الدورة ب4 أيام لا تختلف كثيرا عن تلك العلامات قبلها ب3 أيام، وإن كان يظل من غير المؤكد وجود أعراض صريحة وأكيدة للحمل قبل موعد الدورة الشهرية كما نذكر دوما، بل إنه حتى بعد موعد الدورة الشهرية قد لا يمكن التأكد من الحمل، خاصة لدى النساء ذوات الدورات غير المنتظمة. لذلك فإن أفضل طريقة هي إجراء اختبار حمل والانتظار بضعة أيام وإجراؤه مرة أخرى والذهاب للطبيب المختص. أعراض الحمل قبل الدورة ب10 أيام. إن الأعراض التي قد تحدث قبل فوات موعد الدورة الشهرية بشكل عام قد تكون إما من أعراض الحمل المبكرة أو من أعراض الدورة الشهرية، ولكن يظل الأمر غير مؤكد لحين تفويت موعد الدورة وإجراء تحليل الحمل للتأكد من مدى حدوثه. ولكن هناك بعض النساء اللاتي قد يعانين من أعراض الحمل قبل موعد الدورة ب10 أيام أو حوالي أسبوع ونصف. هذه الأعراض غالبا ما تشمل الأعراض المبكرة الشائعة للحمل، مثل حنان الثدي والتعب والغثيان والحساسية للروائح والانتفاخ، وهي أعراض الحمل التي يمكن أن تحدث في غضون أيام بعد الحمل أو حوالي أسبوع ونصف قبل موعد الدورة الشهرية. وبالنسبة لأعراض الحمل في الأسبوع الأول والثاني، يبدأ الأطباء في حساب الحمل منذ اليوم الأول لآخر فترة شهرية للمرأة. لهذا السبب لا تكون المرأة حاملا بالفعل في الأسبوع الأول من الحمل، وقد لا تكون حاملا خلال الأسبوع الثاني أيضا. بدلا من ذلك فإنه في أول أسبوعين من الحمل يستعد الجسم لحدوث الحمل المحتمل. في كثير من الأحيان تكون أعراض الحمل في الأسبوع الأول والثاني غير واضحة أو حتى غير موجودة من الأساس، حيث يكون الأسبوع الثاني من الحمل هو توقيت حدوث الحمل، والذي يسبب أعراض قليلة جدا. ومع ذلك فإن النساء مختلفات عن بعضهن البعض، وقد يظل بعضهن للأسبوع الثالث. ولكن بالنسبة لأعراض الحمل المبكرة بشكل عام، فإن من هذه الأعراض حنان الثدي، تشنج البطن والانتفاخ والتعب والإعياء، كثرة التبول، الرغبة الشديدة في تناول الطعام على الرغم من أنه قد يحدث غثيان، ارتفاع درجة حرارة الجسم القاعدية، التغيرات في لون الحلمة، والتقلبات المزاجية.